الحمد لله الذي لم يزل ولا يزال حيا قيوما عالما قديرا مدبرا سميعا بصيرا، ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد ويكبره تكبيرا، ونشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي ارسل الى الناس كافة بشيرا ونذيرا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس، إن لكم معالم فانتهوا إلى معالمكم، وإن لكم نهاية فانتهوا إلى نهايتكم، فإن العبد المؤمن بين مخافتين، بين أجل قد مضى لا يدري ما الله صانع به، وبين أجل قد قضى لا يدري ما الله قاض به، فليتزود العبد من نفسه لنفسه، ومن حياته لموته، ومن شبابه لكبره، ومن دنياه لآخرته، فإن الدنيا خلقت لكم وإنكم خلقتم للآخرة، فوالذي نفسي بيده ما بعد الموت من مستعتب، ولا بعد الدنيا دار إلا الجنة والنار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم أجمعين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله وخاتم النبيين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد من صلى وصام. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد من قعد وقام، وصل على جميع الأنبياء والمرسلين، وعلى كل ملائكة المقربين، وعلى عباد الله الصالحين، خصوصا على سيد المتقين والأبرار، صاحب النبي في الغار والمزار، أفضل الصحابة بالتحقيق، خليفة النبي الأول بلا فضل، إمامنا بالحق سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى الناطق بالصدق والصواب والعادل بالكتاب الخليفة الثاني إمامنا بالحق سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى صاحب الحياء وناشر القرآن الشهيد المظلوم حين قراءة القرآن الخليفة الثالث إمامنا بالحق سيدنا عثمان بن عفان ذي النورين رضي الله تعالى عنه، وعلى صاحب السيف والقضاء ناشر العلم والهدى أسد الله الغالب الخليفة الرابع إمامنا بالحق سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله تعالى وجهه، وعلى الإمامين الهمامين السعيدين الشهيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى سيدات الطاهرات الأربعة بنات النبي صلى الله تعالى عليه وسلم، زينب رقية وأم كلثوم وسيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنهم، وعلى بيته المطهرة، خصوصا على عائشة وحفصة رضي الله تعالى عنهم، والباقين من العشرة المبشرة، وعلى أمير الحق والإيقان أمير المؤمنين معاوية بن أبي سفيان رضي الله تعالى عنهما، وعلى كل الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: الله
الله إن أصحابي لا تتخذوهم من بعدي غرضا فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم تعادلوا عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما على سيدنا محمد وحسن خلقه الاستسلام وعلى اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نسألك جنة ونعيمها وما قرب إليها من قول وفعل وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وفعل وعمل. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ورحمة الله.